جيب شي كويس ديال القهوه او كويس ديال الاتاي او اي حاجه كتشرب واجي تسمع شنو داروا هاد جوج تويميات في واحد الخليج. قصه كترجعنا لسنه 1997. كان ديك الساعه واحد الكويتي سميتو محمد، والمستوى المعيشي ديالو عادي، ماشي شي واحد اللي لاباس عليه وماشي شي واحد اللي ما عندوش الفلوس، خدام عادي، خدام موظف مع الدوله، لكن باه منين مات خلى ليه شي شويه ديال الفلوس. المهم محمد كان عنده واحد خوه كبر منه. هاد خوه كان مزوج من واحد المغربيه ووالد معاها زوج وليدات. ايوا كيف ما كنعرفوا حنا المغربيات ما كاينش كيف حالنا، لا في النقاوة الطراف، لا في الطياب، لا في التربيه ديال الدراري، خمسه وخميس علينا وصافي. المهم محمد من كثرة ما كل نهار كيشوف مرت خوه كيفاش مهليه في وليداتها وفي خوه، صافي رسم في عقله بلا كاع المغربيات راه بحال هكا. قال مع راسو صافي انا وصلت لواحد السن اللي خصني نجمع فيه راسي ونتزوج. المهم في ذاك الوقت كان في الكويت عندهم واحد الفرقه موسيقيه مشهوره، وهذيك الفرقه كانت عندها واحد الحفله في الدار البيضاء في واحد نايت كلوب، يعني واحد الملهى ليلي في اوتيل ريجينسي. محمد منين سمع هذا البروغرام قال صافي هذه هي الفرصه نمشي نحضر لهاد الحفله، ومنها نمشي نقلب على شي بنت الناس اللي نبغيها وتبغيني وتكمل معايا حياتي. زعما بغى يدير حجه وزياره. محمد خدا الطياره للمغرب بقبل من شهر من النهار ديال الحفله على اساس يدير شي جوله سياحيه بيد ما وصل النهار ديال هاد الحفله، لكن ما جاش للمغرب بوحديته، كان معاه واحد ولد خالته اللي سميتو سامي. المهم وصلوا للمغرب وخداو دي سويت في اوتيل حياه ريجينسي، وبداو كيستغلوا لي فاكونس ديالهم كاي سائح اجنبي، ما خلاو فين مشاو. حتى غادي يجي النهار فين محمد غادي تطيح عينيه على واحد البنت سميتها يمنى كانت ديك الساعه عندها 18 عام، وكانت بنت ماشي غير عندها حقها من الزين، لا كانت آية في الجمال. محمد غير شافها مشى عندها نيشان من لا ديسكسيون الاولى طلب منها الزواج. السيد بيه فيه ما عطلهاش، لا غير كنضحك معكم. محمد واخا كانت عنده 30 سنه لكن كان نيه بزاف، ما كانش عنده خبره كبيره في التعامل مع البنات، ما كانش عنده دي زاغيير بونسي اولا هذيك البنت شنو غادي تفكر من هضرته. المهم عنده ديك البنت بغاها الزواج، مشى قالها ليها نيشان. يومنا هنا بقات غير كتشوف السيد، اويلي هذا مالو، واحد شويه بدات كتشك ياك ما هذا باغي يضحك عليا. المهم البنت ما دخلاتش لراسها، الواحد يلا شافك يقولك اجي تزوجي بيا، لكن نهار من بعد نهار يومنا بدات كتاكد بلا السيد راه معقول وبصح باغي يتزوج بها. لكن يومنا واخا هكاك اللي في راسها اللي مهم عندها هما الفلوس. يومنا كانت بنت ما خدامه ما والو، عايشه في واحد الدار بحال شعبي عادي، عايشه مع خوها، بالنهار كتبقى ناعسه وبالليل من نايت كلوب. المهم خو يومنا كان خدام شيفور في البوليس، كان مسكين تماره النهار كامل. السيد منين كيوصل الليل كيجي للدار كيطيح دوده، يعني درجه ما داريش بختو واش ناسه ولا فايقه ولا خارجه. المهم ما سايق الخبر حتى شي حاجه. العلاقه تطورات ما بين محمد ويمنى. جا محمد الحي اللي ساكنه فيه يمنى، شاف الدار اللي ساكنه فيها وعاودت ليه القصه ديالها. المهم يمكن لينا نقولوا كانت صريحه معاه لكن ماشي في كلشي. محمد من بعد ما شاف يمنى دارت معاه هكا صافي قال راسو البنت معقوله معايا وما خبات عليا والو، حتى من دارهم داتني ليها، وفين ما كنتصل بها كتجاوبني في البلاصه، وحتى انني ما عمرني قلت لها نطلقه وقالت لي ما مسالياش اولا شي حاجه كيف بحال هكا. المهم محمد قنع راسو بلا انه هو الوحيد اللي في حياه يمنى، وبلا صافي هذه هي البنت اللي تصلح ليه الزواج. لكن الحاجه اللي ما كانش محمد عارف هي انه ديك الساعه كان كيخرج مع جوج بنات ماشي بنت وحده. غادي تقولوا لي كيفاش؟ غادي نقول لكم يمنى كانت عندها واحد اختها التوأم ديالها، هاد اختها كان سميتها يسرى. غادي تقولوا لي واخا توام راه يقدر يفرق بيناتهم، لا ما يقدرش، حيت كاين واحد نوع من التوأم اللي تيكونوا من مشيمه وحده، صعيب بزاف انك تكون تفرق بيناتهم. المهم يمنى ويسرى كانوا من هاد النوع من التوأم. اذا محمد كان مره كيخرج مع يمنى ومره كيخرج مع يسرى، وباش هاد البنات يبقاو على سيناريو واحد كانت يمنى كتخرج مع محمد ومنين كترجع للدار كتعاود لختها ادق التفاصيل على الخرجه، باش يسرى منين تخرج معاه الغد ليه ما تغلط في حتى شي حاجه. وهكذا محمد ما عمرو ما شك بانه كيخرج مع جوج بنات ماشي بنت وحده. لكن واحد الحاجه يمنى، الحاجه الوحيده اللي تقدر تميزها ما بينها وبين اختها يسرى هي واحد التوحيمه صغيره فوق جبهتها، وباش محمد ما يعيقش كانت ديما كتغطيها بالمكياج. حتى لواحد النهار
نسات مخباتها. وهنا فين محمد بدا كيشك شويه بشويه، كيفاش اليوم فيك توحيمه والغد ليه طارت من بعد بانت. وهذا الشيء من غير الحوايج اللي كيبقى يسول يمنى او يسرى، على اساس هو ديما كيهضر مع يمنى وكيلقاها ناسياهم. المهم السيد بدا كيشك وبدا كل نهار كيتناقش مع يمنى حتى قالت ليه الصراحه بلا راه عندها اختها تويميه ديالها، لكن بطبيعه الحال ما اعترفتش بلا راه كانوا كيخرجوا معاه بجوج. محمد واخا نيه لكن ماشي شي واحد مكلخ، واخا البنت نكرات لكن ما تيقهاش، وفي نفس الوقت ما بينش ليها. قال ليها واخا لالا غدا بغيت نطلقك نتيا واختك، بغيت نشوفكم بجوج. يمنى قبلت قالت لي واخا ما يكون غير خاطرك. المهم يمنى ويسرى كانت عندهم واحد صاحبتهم سميتها صفاء. صفاء حتى هي كانت ساكنه غير مع ماماها وواحد خوها اللي سميتو عبد العالي. يمنى ويسرى عرضوا على صفاء باش تمشي معاهم منين يبغيو يتلاقاو بمحمد. صفاء قبلت قالت لهم واخا ماشي مشكل. وكيف قلت لكم من قبل يمنى ويسرى كانوا آية في الجمال، لكن صفاء كانت آيات من الجمال. هاد التويميات قدام الزين اللي عطا الله لصفاء ما بقاوش كيبانوا. المهم النهار اللي غادي يتلاقاو في الكافي محمد غير شاف صفاء صافي نسى حتى علاش بغى يتلاقى مع يمنى ويسرى. السيد تماو ليه العينين، خصوصا صفاء ما كانش التصرفات ديالها خفاف كيف حال يمنى ويسرى، لا كانت متقله الهضره والضحكه بالقياس. والحاجه اللي خلات محمد يعشقها اكثر هي العقليه ديالها وكيفاش كتفكر. محمد منين كيدير مقارنه ما بين يمنى وصفاء كيلقى اختلاف كبير. يمنى غير داويه خاويه اللي كيهمها في الدنيا كامله غير المكياج، اللبس، لي مارك، صافير، ما عندها حتى شي هدف في حياتها. العكس ديال صفاء مازال باغا تقرا، دير دي بروجي، تخدم، يعني عندها اهداف وطموح. وهذا الفرق زاد صفاء زين على زين في عينين محمد. محمد قال مع راسو اش داني حتى زربت، لا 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 صافي انا لقيت اللي غادي تصلح ليا. فكرني غير بداك الدري الصغير اللي كتدخلوا لماما لشي بلاصه كتبان ليه واحد الحليوه كيمشي يطير ليها ياخذها، منين كتبان ليه شي حاجه ما احسن كيلوح هذيك اللي في يديه وكيمشي يجري للاخرى وهي غاده. المهم محمد داير كيف حال هكا. المهم سالاو الجليسه ديالهم. محمد عيط للشيفور ديالو باش يوصل البنات لديورهم. الشيفور منين وصل البنات ورجع عند محمد قال لي محمد عافاك بغيتك دير فيا واحد الخير. قال لي الشيفور انا هو. قال لي محمد عقل على الدار ديال صفاء اللي وصلتيها ليها. قال لي ايه. قال لي محمد غادي ترجع لدارهم وتجيب لي الرقم التليفون ديالها. وداكشي اللي دار. الشيفور مشى عند صفاء وقال لها شوفي يا بنت الناس، قال لك محمد بغى النمره ديال التليفون ديالك حيت بغى يهضر معك ويشوفك، لكن ما تسيقي الخبر لحتى شي واحد، لا يمنى لا يسرى. قالت ليه واخا وعطات النمره ديال الفيكس ديال دارهم. حيت في 97 يعني في سنه 1997 ديجا ما كانوش لي بورطابل كتار، كان ديك الساعه كاين غير الفيكس ديال الدار. المهم اتصل محمد بصفاء وتلاقاو، وكيف العاده محمد غير تلاقى بصفاء ويجيها نيشان. شوفي يا بنت الناس عجبتيني وبغيت نتزوج بك. صفاء صدمات السيد. اويلي واش من نيتك ياك انت خاطب يمنى؟ محمد عاود الصفاء على داكشي اللي طاري بينه وبين التوان. قال لها شوفي انا بغيتك المعقول ومن حقك انك ما تيقينيش دابا، لكن كنطلب منك عطيني وعطي لراسك فرصه، وديك الساعه غادي تثقي بيا بلا راه باغي المعقول ماشي كنتفلا. صفاء ما كانت مرتبطه بحتى شي واحد ديك الساعه، بقات كتفكر مع راسها وهي تقول واخا علاش لا. المهم بداو كيخرجوا مع بعضياتهم كيديو يجيبوا في الهضره، انت شنو باغي دير في حياتك، انت شنو باغا ديري. صفاء قالت لمحمد انا الحلم ديالي نولي اوتيس بولير يعني مضيفه الطيران، لكن باقي ما كتبش حيت خصني نقرا في واحد المعهد عاد نتخرج من بعد عاد نقدر نخدم. قال لها محمد وشنو كتسناي علاش ما تبدايش القرايه دابا؟ قالت لي صفاء لا لا راه حيت باقي ما كملتش شي فلوس ديال المعهد. محمد ديك الساعه جمع الوقفه وقال لها يلا معايا بغيتك تديني لهاد المعهد. المهم مشاو المعهد، سول على الثمن ديال التسجيل، قالوا ليه 5000 دولار اللي هي تقريبا 50,000 درهم مغربيه. السيد خلص لها المدرسه في البلاصه. صفاء غير شافت لو جيست اللي دار معاها محمد صافي عاد ما عز عليها اكثر واكثر، وبدات حتى هي نهار من بعد نهار كتبغيه. صافي عرفات السيد راه صادق معاها وكيبغيها بصح، وعاد اكثر من هذا الشيء خلاها تهضر مع عائلته في الكويت وحتى هما عجباتهم ووافقوا على هذا الزواج.
المهم لحد الان كل شيء غادي مزيان، لكن من هذا الشيء كامل يمنى باقا ما سيقاش الخبر لهذا الشيء اللي كيطرى مورا ظهرها نهار ومطر وهي كتصوني على محمد وتعاود، لدرجه انها ولات كتمشي لكاع البلايص اللي كيمشي ليها، ومحمد هو ولد خالته ولاو القهوه اولا الريستورون اللي دخلوا ليها غير كيقشعوها من بعيد راها جالسه فيها كيخويو ويبدلوا البلاصه بالمره. المهم محمد جات عليه واحد الوقيته صافي ضاقت به نفسه من التصرفات ديال يمنى، وقرر يدير حد لهاد القصه. شد ولد خالته سامي وقال لي هانت صاحبي عرفتي شنو غادي دير؟ هانت اتصل بيمنى وقول ليها ما تبقاش تتصل بيا، صافي راه ما بقى بيناتنا والو. سامي ما يكون من العاكزين هز التليفون واتصل بيمنى. مالك يا اختي ما كتساليش من التعياط؟ محمد راه ما بقاش باغي يشوفك بالمره، صافي داكشي اللي بيناتكم سالا، دابا هو راه كيوجد راسو باش يتزوج من واحد البنت، ومن الاحسن تبعدي من طريقه، ماشي البلاصه اللي دخلنا ليها لقاوك عساس فيها. ديتي منه داكشي اللي بغيتي وما خلى ما دار ليك، صافي نسيه وعيش حياتك في جهه اخرى. اويلي يمنى ما تصرطاتش ليها، لا ما يمكنش محمد يدير لي هكذا والو، ضروري خصك تقول لي شكون هي. ياسر ما يكون من العاكزين قال لها البنت اللي خطب محمد هي صاحبتك صفاء، وهنا فين غادي يبدا الاكشن ديال القصه. يمنى غير قطعت التليفون عاودت لختها شنو كاين، مشاو كيجريو لدار صفاء في الاول ما بغاتش تحليهم، حيت ديجا كانت حاسه بلا ما عندهاش وجه اللي تلاقى بصحاباتها، لكن خو صفاء مشى حل الباب. البنات دفعوه ودخلوا عند صفاء كيغوتوا صفاء واش بصح انتي تخطبتي لمحمد الكويتي وغادي تزوجي فيه؟ صفاء غير شافتهم بديك الحاله الخلعه غادي تقتلها، ما لقات ما تقول لهم مسكينه، وقالت لهم غير سمحوا لي راني ما قلت لكم والو. ما يتقلبوا 180 درجه وجاوبوها اويلا صاحبتي حنا زعما خواتات، الا ما وقفنا معاك في هذا النهار شكون غادي يوقف معاك؟ واصلا المزوجين في السماء قبل الارض، بالعكس حبيبه حنا فرحنا لك من قلبنا، غير هو وكان حنا تعصبنا شويه حيت ما سقناش الخبر. صفاء مسكينه كتسول من نيتها واش بصح صحاباتي ما مقلقينش مني؟ اويلا لا نتقلقوا منك، زيدي على هبيل عاودي لينا ديطاي خلينا نشوفوا شنو غادي نوجدوا لعرسك. المهم الغد ليه كانت الحفله ديال داك الجروب في لوطيل. يومنا قالت لصفاء باش محمد يعرف بالله راني والله ما مقلقه على هذا الشيء، اجي عندنا غدا للدار نلبسوا ونقادوا ومن ثم نشدوا طاكسي مجموعين نيشان لوطيل، ومحمد منين غادي يشوفنا غادي يرتاح وما غاديش يبقى غير يشوفني يهرب لا هو ولا داك ولد خالته. صفاء عجبتها الفكره وقالت لها صافي انا غدا نجي عندكم، لكن ضروري صحاباتي ما ديروليش مشيطه تكون كتهبل، حيت ديجا يمنى ويسرى كانوا خطر في لاكواف، وهذا الشيء اللي خلى صفاء تشجع باش تمشي عندهم. ايوا جا غد ليه صفاء شدت الطريق لعند يمنى ويسرى، وكيف ما كتعرفوا البنات منين كيتجمعوا باش يوجدوا راسهم لشي عراضه كتبقى تلقى وحده كتصيب الاخرى، وداك الشيء اللي كان حتى جا الدور ديال صفاء باش يمنى تصيب ليها شعرها. جلسوا صفاء على الكرسي وبداو كيمشطوا ليها شعرها. صفاء في ذاك الوقت كانت شاده في يديها مرايه وكتشوف، قالت ليها يمنى هانتي حيدي عليك ديك المرايه وخليني نصيب لك شي حاجه كتحمق، منين غادي تشوفيها في الاخر غادي تصدمي. يمنى ويسرى كان عندهم في الدار واحد المصلوح ديال الحوايج، ماشي كيف بحال المصلوح ديال دابا، واحد المصلوح كامل غير من الحديد، لكن هذا المصلوح كان خاسر ما خدامش. وكانوا البنات يعني يمنى ويسرى فيما كانوا كيبغيو يصلحوا حوايجهم كياخذوا هذا المصلوح كيحطوه فوق البوطه حتى كيحمى مزيان عاد كيخدموا به. يسرى في ذاك الوقت اللي يمنى كتمشط الشعر ديال صفاء مشيتي حطيتي المصلوح فوق البوطه حتى ولا كيجمر وجبتيه. في هذا الوقت يمنى شدات الشعر ديال صفاء وجراتها عندها باش تحكمها، ونوضي يا يسرى حتى داك المصلوح الحامي فوق الوجه ديال صفاء حتى ذوبوا ليها الجلده فوق اللحم، لدرجه ان نيفها كامل داب، عينيها وحواجبها دلاو على وجهها، يعني وجهها تشوه كامل وما بقات حتى شي حاجه من الملامح ديالها كتبان. البنت مسكينه كتغوت ربي اللي خلقها، باغا تهرب ما قاداش حيت ديجا يمنى مازال حاكمها من شعرها، باغا غير تشوف ما قاداش، صافي العينين مشاو. وراه ماشي غير هادشي وصافي، لا يمنى قالت لختها اري داك المصلوح وهاكي شديها ليا. يمنى شدات المصلوح ولات كتهز حتى للسما وكتخبطوا على الراس ديال صفاء حتى ولا الراس فتات ما بقى فيه ما يتجمع. عرفتوا الوحشيه اللي ولات هاد جوج توان منين جابوا هاد الشر كامل؟ الله اعلم. المهم البنات تاكدوا بان صفاء صافي
ماتت. شديتوها وجريتوها جيت القرقره ديال القادوس حاشاكم وعلقتوها كي الحولي، راسها لتحت ورجليها الفوق، وخديتو الماس وبديتو كتشرطوا في البنت قنت بقنت، ما خلاو حتى شي بلاصه في الجسم ديالها ما شوهوهاش. تخيلوا هما كيديروا هذا الشيء وفرحانين. شوفوا الغيره والحسد بين البنات تلاين يقدر يوصل. ديجا هاد القصه خصهم يسمعوها غير هذوك البنات اللي نهار كامل وهي تعاود مع صحاباتها، ومنين تهضر معاها تنصحها او لا تجي تهضر معاها ماماها طير عليها وتوقع عليها هذيك راه اختي وهذيك راه اكثر من اختي ولقيت فيها الخير اللي ما لقيتوش فيكم. نيتك شوفي الا ما كانتش هاد القصه دير لك غير شي شويه ديال الراس من الصحابات عارفين راسك راك هبيله. المهم نرجعوا للبنات. يمنى ويسرى خلاو صفاء حتى تسقطرات مزيان ونشفات من الدم. مشيتو خديتو واحد الزربيه قديمه عندكم، شديتو البنت درتوها الوسط ودورتو عليها الزربيه مزيان وخشيتوها في الكوزينه. البنات باش ما يخليو حتى شي دليل عليهم نطو سيقتو وحكيتو الدار كامله. ريحه جافيل تشمها مرة بالدرب لدرجه خوهم منين جا بالليل تعجب امالكم على هاد الحاله، منين جاكم هاد النقا كامل. المهم السيد كيجي مهدود من الخدمه واخا هكاك قال مع راسو شغل وما داك، دخل لبيتو ومشى نعس. البنات خلاو خوهم حتى نعس، شديتو ديك الزربيه وديتوها لواحد الجرده ديال واحد المدرسه حداكم. هاد المدرسه ما بقى كيقرا فيها حتى شي واحد، ولات مهجوره، ومره كتلقى غير ولاد الحومه اللي داخلين ليها وكيلعبوا كره في الجرده ديالها. المهم حطيتو الزربيه والجثه اللي فيها في الجرده وجيتو للدار كيف حل حتى شي حاجه ما كاينه. بدلوا البنات حوايجهم ومشاو الحفله اللي كاينه في لوطيل كيغنيو ويشطحوا ضاربين الدنيا بركله. ديك الساعه تلاقاو بمحمد في لوطيل لكن ما هضروش، مشاو جلسوا بوحديتهم في واحد الطبله. محمد كل دقيقه كيشوف جهه الباب، الله صفاء تبان ليه داخله، كيصوني عليها ما كتجاوبش، صيفط الشيفور عندها للدار ما لقاهاش. المهم محمد غادي يشدوا الحماق في ديك الليله. اويلي البنت فين مشات؟ طلع النهار وهو مازال كيصوني. واحد شويه التليفون طفى، ما كنقصدش التليفون ديال الدار. محمد منين تلاقى بصفاء شرا ليها تليفون يعني بورطابل، وفي ديك الوقيته باش تشري بورطابل لشي واحد او انت باش تشري بورطابل ديجا كان خصو يكون عندك الفلوس بزاف. المهم داز النهار الاول الثاني الثالث لمده 5 ايام والتليفون مطفي. محمد كيمشي يسول عليها في دارهم كيقول ليه خوها الله اعلم فين كاينه، ومن الاخر انا ماشي شغلي تمشي فين ما بغات. ديجا داك خوها عبد العالي ماشي راجل بيني وبينكم. محمد يلا عرف البنت مده قصيره غادي مسكين غادي يحماق باش يلقاه، وخوها اللي من لحمها ودمها ما مسوقش. ايوا سيدي رجعوا ليمنى ويسرى. النهار الثالث من بعد الحفله خوهم كان خدام بالليل والصباح صباح ناعس. واحد شويه كيفيق على الصداع ديال الناس من على برا، حل الشرجم ولقى الجوقه بنادم كيغوت. السيد هو ديجا الليل كامل هو صداع الراس ما تسوقش، سد الشرجم ورجع يكمل الناس. المهم شنو واقع على برا؟ هادو شي دراري كانوا كيلعبوا الكره في الجرده ديال المدرسه، شي وحدين عياو ما بانت ليهم غير ديك الزربيه مشاو يجلسوا عليها. بقاو هنا من هنا، كتعرفوا الدراري الصغار عزيز عليهم التبقشيش، ما قال لهم راسهم غير يحلوا ديك الزربيه. منين حلوها لقاو الجثه ديال صفاء. ناض الصداع عيطوا للبوليس. المهم من بين هاد البوليس كان واحد البوليسي سميتو عبد الرحمن. هاد البوليسي كان صاحب خو البنات اللي هو محسن. المهم عبد الرحمن جا دق على محسن في الدار وسلم عليه. افينك صاحبي، واش الدنيا مقلوبه عندكم في الحومه وانت ما جايب الدنيا اخبار؟ قال لي محسن اشنو واقع؟ قال لي عبد الرحمن راه لقينا واحد الجثه مرميه في الجرده ديال المدرسه اللي قدامكم. قال لي لبس عليك شي حاجه واجي تشوف معايا. المهم محسن لبس حوايجو عادي ومشى يشوف شنو كاين، لكن منو من الناس ديجا هو كان شرطي عادي ما عندوش الحق يتدخل في التحقيق. محسن هنا كيشوف جثه ديال البنت ملويه في واحد الزربيه قديمه والجسم ديال البنت كامل مشوه، حتى من الملامح ديالها ما باينينش بالمره. واحد شويه محسن رجع يكمل نعاسو كيف حال حتى شي حاجه ما واقعه. نمشيو عند محمد وصل النهار السابع وصفاء باقي غابر ليها الاثار. ولد خالته سامي اللي معاه بدا كيقنعو باش ينسى هاد السيده بالمره. صافي القصه باينه صاحبي، البنت استغلاتك ومنين سالات غبرات. محمد مسكين غير نيه قال لها صاحبي كيفاش استغلتني؟ قال لي هي سير ياك خلصتي ليها المدرسه شريتي ليها البورطابل ما خليتي ما شريتي ليها من الحوايج ماركه تمسك في ماركه. ايوا صافي فهمها صاحبي، ما راك غير فيكتيم من لي فيكتيم ديالها. محمد واخا سمع هادشي كامل ما دخلتش ليه هاد الهضره لراسو. عرفتو كيفاش؟
حيت الواحد اللي كيكون كيمثل عليك في التصرفات ديالو ضروري ما يخطأ قدامك ولو غير مرة. محمد كيقارن بين الهضره ديال سامي والتصرفات ديال صفاء. هو يقول ليه شوف اخويا، راه واخا تقتلني مستحيل والف مستحيل تكون ديك البنت كتفلى عليا. المهم محمد حاول يتصل بيمنى، سولها واش شفتي صفاء. السيده مسحات ليه السما بليقه، لا ما شفتهاش، واصلا انت علاش كتسول عليها؟ قال لها محمد شوفي يا بنت الناس، بلا ما تبقاي تمثلي عليا، انت عارفه بانني خطبت صفاء وناوي نتزوج بها. يمنى باش تبعد عليها الشبهات دارت براسها يلا كتسيق الخبار، وبقات عليه في التليفون، ياك ولد الحرام غدرتي بيا وعارفني كنبغيك وكنموت عليك. المهم السيده روناتها معاه في التليفون. محمد ما يكون من العاكزين قطع عليها التليفون. المهم البوليس النهار الخامس حددوا الهويه ديال البنت من بعد ما خوها مشى دار ديكلاراسيون ضختو بلا راه غدرات، وباش يتاكدوا اكثر واكثر داروا التيست ديال الادين مع خوها وماماها. وهنا غادي تبان قصه اخرى. النتيجه ديال الادين جات مطابقه للادين ديال خوها، لكن ماماها لا. وهنا تعرف بان صفاء وعبد العالي ديجا ماشي ولاد هاد السيده اللي سميتها مرضيه. من بعد السيده اعترفت في المحكمه انها شحال هادي كانت مربيه عند واحد المراه، وديك المراه كانت غير كاريه واحد لابارتمون. جا واحد النهار هاد المراه باتت ما صبحات، مرضيه عيات ما تسنى فيها، لكن مين ما رجعتش جابت عندها الدراري للدار ورباتهم حتى كبروا. المهم محمد راه مازال كيقلب على صفاء، حيت ديجا باقي ما سايقش الخبر بلا راه لقاو صفاء مرميه في الجرده. حتى ناض واحد الصباح وقال نمشي لدار صفاء نسول عاوتاني، على الله تكون جات وتفسر لي علاش غبرات. محمد منين وصل لدار صفاء لقى الجنازه، سول شكون مات، قالوا ليه صفاء. بدا السيد كيبكي وكيغوت كيف حال كيعرفها سنين هادي. محمد ديك اللحظه كيحس بالروح ديالو غادي تخرج منه، واخا ماشي مده طويله باش تلاقى بصفاء، لكن بغاها من قلبه. واي واحد فينا منين كيبغي شي واحد من قلبه كتلقى كاع الاحلام ديالو اللي كيوليو من بعد الطرف الاخر تيشكل جزء كبير منها، ومنين كيمشي كتحس بلا صافي راه كتدمرتي. المهم محمد مشى عند عبد العالي وقال ليه بغيتك اخويا تجيب لي احسن محامي عندكم في البلاد، انا اللي غادي نتكلف بكاع المصاريف حتى نعرف هاد المجرم اللي قتل صفاء. المهم واحد النهار محسن اللي هو خو دوك جوج تويميات جالس مع صحابو البوليسيين في القهوه، ومنو داك اللي جا دق عليه ديك النهار فاش لقاو الجثه، يعني منهم عبد الرحمن. محسن سول عبد الرحمن اندرا صاحبي شنو مازال درتو ديك القضيه؟ جاوبو عبد الرحمن قال ليه الجثه تحددت الهويه ديالها، لكن شكون قتل باقي ما عرفناش. سولو محسن ايوا جثه ديال من؟ جاوبو عبد الرحمن قال ليه الجثه ديال واحد البنت سميتها صفاء وساكنه في الحي الفلان فلاني. محسن ديجا عارف خواتاتو بلا عندهم واحد البنت صاحبتهم سميتها صفاء وكتسكن في داك الحي نيت، والبلاصه اللي لقاو فيها الجثه ديالها ديجا صفاء ما كتعرف فيها حتى شي واحد من غير خواتاتو. محسن هنا غادي تفكر الزربيه اللي كانت ملويه فيها صفاء، وبدا كيقول مع راسو ديك الزربيه كيف حال الزربيه القديمه اللي عندنا في الدار. وهنا بدا كيشك واش تقدر يمنى ويسرى يكون عندهم يد في القضيه. المهم ما بين لصحابو والو، لكن بدا كيزيد يسول على الديتاي ديال القضيه. من الاسئله اللي سول صاحبو قال لي واش ممكن تقول لي هاد الزربيه كي كانت دايره؟ قال ليه عبد الرحمن المهم الزربيه كانت قديمه لكن الداخل ديالها كانت كامله مغطيه بالصوفه. هنا فين محسن غادي تصدم في البلاصه، تفكر بان مو قبل ما تموت كانت ديما كتغزل الصوفه فوق ديك الزربيه، ومنين ماتت جمعوا ديك الزربيه بالصوفه ديالها وحطوها في واحد القنت في الدار. وهنا فين تاكد بين خواتاتو هما اللي قتلوا صفاء، لكن المشكل راه ما يقدرش يمشي يواجه خواتاتو حيت هو ديجا شاف الاجرام اللي يقدروا يديروا في الواحد بعينيه، واكبر دليل هي صفاء. داكشي علاش عيط على صاحبو عبد الرحمن وعاود ليه على كل شيء من طقطق للسلام عليكم، عاود ليه حتى على النهار اللي كانت غبرات فيه صفاء. منين مشى للدار لقى يمنى ويسرى مسيقين الدار كامله، طالقين الروايح وحالين الشراجم. المهم شي حاجه اللي ما مولفينش يديروها ديما. صافي هنا عبد الرحمن لقى كاع الاجوبه الاسئله ديالو. محسن طلب من عبد الرحمن ها انت صاحبي بغيت نطلبك على حاجه وحده، الا شديتوهم ما تكرفصوش عليهم، خليهم يعترفوا غير بالخاطر، راه كيف ما كان الحال كيبقاو خواتاتي. عبد الرحمن جاوبو
قال لي غير كون هاني يا صاحبي، غادي نمشي رجلي برجليك باش نشدوه، حتى شي واحد في الحومه ما غادي يسيق ليهم الخبر، باش حتى السمعه ديالك حتى انت ما تشوهش. مشى عبد الرحمن ومحسن بالطوموبيل، عبد الرحمن بقى في الطوموبيل ومحسن طلع للدار. قال لخواتاتو بغيتكم دابا تلبسوا حوايجكم وتمشيو معايا، خالتكم راه كتموت. البنات غير سمعوا هادشي ناضوا كيجريو خالتي خالتي خالتي. منين هبطوا للطوموبيل لقاو عبد الرحمن جالس اللور وخوهم طلع لبلاصه الشيفور باش يسوق. يعني البنات وحده غادي تجلس القدام وحده غادي تجلس اللور. البنات اللي طلعوا للطوموبيل داروا ليهم المينوط وداوهم نيشان للكوميساريه. من بعد وقت طويل ديال شد ليا نقطع لك في التحقيق، يعني وحده كتحاول تسبيها في الاخرى، تحكم على البنات بجوج بالمؤبد وحطوهم في الحبس ديال جديده. كيحسب لكم البنات تهدوا من بعد هادشي؟ لا، وتقول ولاو كل نهار شادين البنات اللي معاهم في الحبس كيتكرفصوا عليهم بلاصه، وهادشي من غير لي غارديان اللي كل نهار ضاربين وحده. شداتهم اداره السجون وهي تفرقهم، وحده خلاتها في جديده والاخرى صيفطاتها القنيطره. محمد من بعد دخل في ازمه نفسيه حيت حمل راسو المسؤوليه بلا هو السبب في هاد المصايب كامله اللي وقعت. شي مشى للحبس، شي مشى للروضه، المهم كارثه. رجع محمد للكويت وبقى متبع مع طبيب نفساني، ولحد النهار يمنى ويسرى مازال في الحبس. ايوا سيدي، نتمنى تكونوا خديتوا عبره من هاد القصه، خصوصا البنات، راه ما بقات ثقه بالمره. ايوا انا غير كنقول لكم وانتم تعرفوا. يلا نشوفكم في الحلقه الجايه ان شاء الله. سلامه.